قابلتي واحد وحبيتيه جدا وحسيتي ان هو الدنيا وما فيها وقال لك بصي يا بنت الحلال ما فيش شغل تاني، انا الشغل ده ما ينفعنيش، هتقولي له روح يا بابا ولا هتقولي له طب نتكلم ونتناقش ونتفاهم ولا هتقولي له اهو ده اللي عندي واذا كان عاجبك؟ لا هقول له انت عرفتني ليه اصلا؟ حبك. لا خلاص، ما هو ما دام حد حب نفسي نفسي حاجه تتعمل بجد، نفسي والله نفسي يعني نفسي اللي يحب واحده يحب واحده زي ما هي، باكج باكج كده، عايزها محجبه روح دور على محجب، عايزها من غير حجاب روح شوف واحده من غير حجاب، مش واحده محجبه وعايز تطلع على حجاب، عايزها واحده مش ممثله روح اعرف واحده مش ممثله، عايزها ممثله كده. طب هو بقى ايش بقى بنغير؟ عرفك وانت ممثله وقال لك هقعدك بقى، عايز اعرف هو ليه بقى فكر فيا اساسا، هبتدي هسيبني كل حاجه واقول له ليه فكرت فيا اصلا من الاول، ليه نخش في المشاكل دي، ليه اصلا ده انت كده؟ والله في كل حاجه يعني كل البنات اللي عايز يعرف واحده شبه مامته يخلي مامته تجيبها له، اللي عايز يعرف واحده شبه اخته يخلي اخته تجيبها له، ما نروحش بقى لناس تانية او شكل تاني ونقول نتعبهم بقى احنا عايزين القالب ده. لا يا فندم حياتك روح دور على الحاجه اللي انت عايزها، ما تروحش تشوف حاجه وتبقى عايز تغيرها. الموضوع ده مهم جدا بجد بجد مهم، لان انا بتضايق قوي لما تبقى انت عرفتني ليه طالما انا المفروض اعمل ده وده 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 وده، انت حبيت فيا ايه اصلا؟ انا كده انا ده بس